السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم بوصفه جديدة كالعادة، وهي الخبيزات الطاجين، يعني خبيزات صغار الطاجين يجيو presque كيشبهوا للمطلوع، واشنو عنده شوية اضافات على المطلوع، وطريقه الطهي تاعو تانيك تتبدل ماشي كما المطلوع. المهم ما نطولش عليكم، نبداو بالمقادير. راني عامله هنايا 500 grammes de farine. اللي تحب تعمل mixte تعمل، mais انا نحبو خفيف، c'est pour ça نعملو برك بال farine. عامله زوج معالق صغار تاع الملح، عامله 4 معالق كبار تاع الزيت، عامله 8 معالق كبار تاع الحليب، وهنايا راني عامله معلقه ونص حتى لزوج تاع الحليب مع زوج معالق صغار تاع خميره الخبز مع معلقه كبيرة سكر. كما راكم تشوفوا السكر مع الخميره يعطيها تفاعل تمتم كما راكم تشوفوا، يعني ما يطولش. ونزيدوا الماء دافئ للعجن bien sûr. المهم نبديو على بركة الله. نبدي بالزيت، والملح زوج معالق صغار تاع الملح، ومن بعد نزيدو الخميره ديالنا. واللي يبقى لنا كالعادة نخلطوه بالحليب باش ما يبقى لناش هكا، باش كلش يهبط. نزيد OK، نخلط كامل هذا، وعاد من بعد باش نبدا نزيد الماء بشوية بشوية. OK، السرعة تكون منخفضة شوية. OK، ودرك نبداو نزيدو في الماء شوية بشوية برك. parce que العجينة ديالنا خصها تجي خفيف، تجي كما حنا نقولوا طرية بالبزاف، يعني ما تقديش ترفديها مابا بيدك، خصك حتى تستعملي الزيت في اليد باش تقدي ترفديها، باش الخبيزات ديالك يجيو خفاف. OK، نقعد هكذا بشوية بشوية حتى العجينة ديالي تتلم، ورانا نطلعها من بعد ان شاء الله. Voilà البنات، العجينة ديالي بعد ما خليتها تنعجن presque واحد 10 minutes 10 دقائق، درك خلاص توجدي هكذا الزيت قدامك، parce que ما تقديش ترفديها ويديك هكذاك impossible، parce que طرية بزاف. نعمل شوية زيت في يديا ونطلي هنا في الين ديالي ال plat، نعمل تانيك شوية زيت ونمشي نجيب العجينة ديالي. Voilà كما راكم تشوفوا فيها، خاصها هكذا تكون. OK، ونمشي نجيب الزيت ونعاود نطليها بشوية زيت من الفوق. Voilà، ودوك نمشي نغطيها بسربيته ونخليها ترتاح، يعني تنخمر واحد une heure هكذا واحد الساعة. المهم تشوفوا الحجم تاعها تضاعف تعرفوا بلي خلاص راها جاهزة. OK، نخلي العجينة ديالي تخمر ورانا نطلعها من بعد ان شاء الله. هيا دي العجينة ديالي بعد ما خمرت كما راكم تشوفوا، ماشي لا دوبلات تريبلات، ça veut dire راها جاهزة لدرك باش نعملو الخبيزات ديالنا. OK، نسي نخويها بداك العوين بدي الطريقة. Alors نسي نعمل كرات كما راكم تشوفوا فيها طرية بالبزاف هكذا، ونخليهم يرتاحوا. راني كملت كما راكم تشوفوا، جاوني 8 خبزات صغار. Alors درك نغطيهم ونخليهم يرتاحوا واحد 5 minutes عادة باش نولي نقرصهم. ودرك بعد الخبيزات ديالي ما ارتاحوا، alors عادة درك نقرصهم. وغير بيديك هكذا، خاص باليد، ما نوتيليزيش الحلال ولا الوراق، لا لا. Voilà كما راكم تشوفوا، ولا السمك. ونقعد هكذا حتى نكملهم كامل. همادو بعد ما قرصتهم، همادو كملتهم. Alors درك نعاود نغطيهم ونخليهم يريحوا ولا يخمروا pour واحد 20 حتى 30 minutes عادة باش نطيبهم.